لازم تنتبه يا ولد، عبالكم ما يسويها يسويها. ما من يكون محتواك سخيف وتافه وما له اي معنى، حاول تروح تطور من نفسك. شنو ذنب هذا الحيوان اللي الله خلقه جاي يتعذبه بهذا الماي اللي متروس كلور؟ ها سيد، ها شو ها شنو غزاله؟ ها سيد، ها شبيك؟ وين اكو سيد يقبل بهاي افعال تافهة؟ شنو من السيد هذا؟ سيد الباب الشرجي، ومن تجيب صفات من صنفك وقصار القامة وجاي تضحك عليهم وتستخف بيهم، هذا ما يعتبر انه جاي تضحك العالم، جاي تخلي العالم تضحك عليك. اركب الخيل والبيداء تعرفني. هذا كض الحبل، يلا مشي، يلا عافية زرزور. الخيل والبيداء تعرفني، يعني هاي مستوى الثقافة اللي عندك؟ وين اكو كوميديا هيك؟ هاي روح خلقها رب العالمين، اي ليش تعذبها؟ هو المطي قوة متحمل نفسه، مو يتحمل واحد عجل اثقل من عنده. ما اقول عليه مطي لانه اكو اشخاص بيكم انتم مطايا يستحقون هذه الكلمة. شنو جديد تحس من جاي يتعذب الحيوان بحيث حتى ما قدر يتحمل وزنه او رجليه انفتحن؟ كافي رحمة لوالديكم. احمد البتشاري وبيت رشق انتم كلكم من صنف واحد، شوفونا شركم. ما اعرف ليش وزارة الداخلية ما تلقي نظرة على هذا المحتوى، ليش ما تعتبره محتوى هابط؟ ترى الصراحة كلش سويتوها تافهة الى معنى الكلمة.